نرجو منكم تبسيط الامور. الله يعزك. منا الى مراد. جزاك الله. ها؟ 10. عامل حساب شلون يعني؟ كثر ما اعرف والله، ما مو قوي. 44 50 40 8 بقى 37. كم شيء موجود هنا؟ والله ما خاب ظني. سيد سعد، سيد داوود، سيد الحسن. وقلنا ارسل سيدنا، استرسل خالد. هاي خمسة للسادة الموجودين. ايش قد يهديها؟ هو قاعد يسولف. انتم رجال لا تخافون. ما خليه يسولف. احنا داخلين على بخت ابوك وسولف. الله يرضى عليك. على بخت ابوك خير. احنا ما نريد نطول عليكم. جزاك الله خير. خاصة اخواننا جايين من الكوت، واحنا جينا اليوم الصراحة، خابرت قلت له يابا جيناها اليوم لانه تدري المطر وهذا وجو، قال لا والله امامنا جايين من الكوت. ما قلت له توكل على الله، عاد احنا راح ندبر الوضع. ندبر الوضع. بارك الله فيك. قبل 32 32 ونص. هذا ما ياخذ حسابه. شوف شوف السلام، شوف شو تريد من اثنين اهل العطوه. احنا للعطوه بس ثالثنا ما موجود. ثالثنا ما موجود. بالنجم ثلاثة. مليون ونص فوق تبقى 30. هاي تبقى 30.